عندنا عجينه باف باستري كانت عندنا اهي، سواء جايبناها اللي هي كامله او اللي هي ايه واحده بوحدتها اهي. خلاص اي نوع بقى مكسرات. انا اصلا كنت جايبه فستق من الاسبوع اللي فات لما عملت بيها الفستقيه فاتبقى مني، فقلت خلاص هستخدمها، قلت ممكن الفستقيه دي نبدلها بالسودانيه، فايه فانا جبت الفستق ايه اللي عندي، حليب مكثف محلى، زبده شعريه، ده للحشوه. طيب هنحط على وشها ايه؟ حليب مكثف محلى، سمنه بلدي، بقيه الفستق ده للحشوه بقى، ماشي، زبده، شعريه بقى هتملى. وعايزه اقول لكم دي بقى عشان الشعريه تستوي قبل ما ادخلها الفرن، حليب مكثف محلى، خلاص، واقلب فيها لحد ما احس ان الشعريه طريت واستوت، ممكن ازودها حبه ميه صغيرين وهوريكم من دي لما ارجع اطلع فاصل وارجع تاني. بصوا بقى هنعمل ايه، هسيبها لحد ما تستوي اهم حاجه، بس ما تبقاش طريه قوي، انا عايزاها مقرمشه. خلاص هنعمل كده كده اهو، شايفين السهوله. هنا بقى هحط ايه، هحط الفستق مع الحليب المكثف المحلى مع معلقه سمنه بلدي او زبده، الخبطهم كده كويس قوي بالفرشه عشان انا هعملهم بالفرشه، ماشي، وابتدي ادهنها كده. وممكن ادهن الحليب المكثف المحلى واحط الفستق ايه في الاخر، يعني كل واحد بقى على حسب ما يحب اهو، فوق الوش بس كده. بصوا بقى هنعمل ايه، هنقطعها كده بالظبط كده كده اهو كده، ماشي، ونحطها بقى ايه اهي، هحطها زي ما هي كده في الفرن، شايفين عامله ازاي؟